عندك تمشي للجامع قبل ما تشوف هذا الفيديو، لحقاش غنعطيك ثلاثة ديال الحوايج اللي ما خاصكش ديرهم في الجامع. اول حاجة، ما عمرك تمشي للجامع وانت عارف فيك ريحه العرق، ريحه الفم، ريحه الرجلين. راه لا يعقل انت اخويا عارف راسك دوزتي واحد النهار اللي عامر، لابس واحد السبرديله النهار كامل، ودنات العشاء وغتدخل تصلي مع الناس برجليك هكاك فيهم ريحه اللي خايبة. راه لا يعقل اخويا، راه ما كتضرش راسك هكا، هكا كتضر داك الشخص اللي غيصلي حداك. كيفاش داك الشخص غيصلي حداك وغيشم واحد الريحة اللي خايبة؟ كيفاش بغيتي يتخشع في صلاته؟ واش غيتخشع في الصلاة ولا يتخشع مع رجليك اللي فيهم واحد الريحة اللي خايبة؟ so الله يرضي عليك، عارف راسك فيك ريحه العرق، ريحه الفم، ريحه الرجلين اللي خايبة، حاول تمشي تنقي رجليك، تحيد ديك ريحه العرق وعاد اجي للجامع صلي، ما فيها والو هكا باش ما تضرش عباد الله. ثاني حاجة، هو داك النوع اللي انت كتقرب له رجليك وهو كيبعد رجلو. خويا انا مين كنقرب لك رجلي في الجامع ماشي كنقربها حيت باغيك، ماشي كنقربها حيت باغي نلصق فيك، لا راه تزاحموا تراحموا. كنقرب رجلي باش من يجي واحد اخر يلقى البلاصة خاوية، الصفوف تعمر، ماشي انت شد جوج البلايص وانا نشد جوج البلايص، واحد اخر غيجي ما يلقاش فين يصلي. تزاحموا تراحموا، ماشي خويا انت باغي تشد بلاصة كبيرة وما يصلي حداك حتى واحد، ما يقيسك حتى واحد، هكا صلي في داركم صافي، ما تبرزتش واحد اخر. ثالث نوع هو داك النوع اللي لا ركع ولا سجد، الجامع كامل كيسمعوا شنو كيقول، الجامع كامل كيسمعوا شنو كيدعي. علاش اخويا؟ علاش اخويا انت باش تدعي تبرزط واحد اخر، في حين انك ممكن تدعي في نفسك ما يسمعكش هذاك اللي حداك وما تبرزطوش، وهكا صلاتك غتكون زوينة وحلوه وكتخشع انت وكيتخشع اللي حداك. ماشي اخويا انت كتخشع في ديك الصلاة ديالك وكتدعي بالقلب ديالك وكل شيء كتحاول تخرجه من قلبك، ولكن هذاك اللي حداك ما غتخليهش يتخشع مع داك الصوت ديالك. الله يرضي عليك اخويا، غدعي دعي في نفسك، علاش تبرز داك اللي حداك؟ الا لاحظتوا في هذا الفيديو انا ما قلتلكش كيفاش تصلي وكيفاش ما تصليش، انا وضحت بعض الامور اللي الا درتيهم كتضر بهم الاخر، الا درتهم انا غنضرك بهم. so نحاولوا نتجنبوا هذا الشيء هذا. فيك واحد الريحة اللي خايبة، تمشي تدوش، تلبس احسن ما عندك، وعاد ديك الساعة تسير للجامع. اليوم الجمعة قلت مع راسي ندير هذا الفيديو نوضح فيه هذه الامور، لعل الله وعسى ما نبقاوش نشوفوا بحال هذا الشيء في الجامع. كنتمنى ال message يكون وصل.